السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم صهيب بمقطع جديد من ماينكرافت. حلقتنا جدا رهيبة كالمعتاد، لانه بحلقة اليوم راح اقدر اصنع لكم احذية جديدة زي ما انتم شايفين، وبدي احمسكم على حذاء واحد، وهذا الحذاء جدا رهيب والقدرة تاعته جدا خرافية. ليش؟ لان راح تخليني اقدر اطير واحلق في السماء عن طريق حذاء من الاحذية الموجودة عندي. فعشان هيك تابع الحلقة من البداية للنهاية عشان تشوف جميع الميزات تاعت الاحذية هاي وتستمتع. وش اكيد يعني والله يرضى عليكم لا تحرمونا من ال like ودعمكم الرهيب بالاشتراك بالقناة وتفعيل زر الاشعارات، لانه هذا الاشي جدا مهم. معروف عني اول اشي اللي بدي اجيبه crafting table عشان نشوف الاحذية كيف رح نقدر نصنعها وكيف رح نقدر نجيبها. فعشان هيك اعطينا واحدة crafting table يا حبيبي، وهلا نشوف ايش في عنا. احذية جميلة جدا والله، في عندي احذية كتير ومرقمة، يعني لازم نمشي على الترتيب من رقم 1 الى رقم 9، لانه في عندي 9 احذية، واكيد هذه الاحذية راح تكون جدا رهيبة. على الاولى بحتاج حذاء من الجلد و wheat وكمان ورود، تقريبا هذا الاشي جدا سهل. فاعطينا على طول واحد سيف يا حبيبي وبلوكة hay bale. ولكم خليني اجمع لي كمية hay bale عشان عملنا غذاء كمان منه، يعني بحتاج حبتين wheat ومنه بعمل لي غذاء. اتوقع هذه الكمية ممتازة، 47 ممكن تكفي لاخر الحلقة، ما بتعرفوا. خلينا هلا نشوف لنا الورد الاحمر هي عندي هون، وبدي كمان جلد عشان اعمل حذاء الجلد. جميل جدا جدا جدا. وفي كمان حصان، يعني اذا البقر هاي ما اعطتنا جلد، ابقار لا راح نطلع جلد ان شاء الله. ممكن تعطيني جلد الله يرضى عليكي، شكرا. وانت كمان اعطينا كمان حبه، حلو. اخر حبه جلد من عندك ممكن، والله جميل جدا. نزل لك crafting table واعطيني واحد حذاء، واذا ما خاب ظني كان الورد فوق وال wheat على اليمين ويسار. اللي فهمته يا جماعة انه لما اضغط shift، ركزوا معي، لما اضغط ال shift هذه بيجي عندي healing، يعني بيعطيني loop، يعني بهيلني. فيعني اذا كنت متدمج، ها اعطاني item جديد. ايش هذا ال item؟ ولكن بدي اتدمج هلا عشان افرجيكم انه ضغطه واحدة بتهيلني وبترجع heal ي زي ما كان. يعني قد ما بكون متدمج برجع heal ي full ان شاء الله. يا رب يا كريم. بوم، ولا نضغط shift على طول كل loop ترجع. الحذاء الثاني يا عزيزي المشاهد مكتوب launch snake، المعروف عن ال launch زي كانه بيضرب صواريخ، الله اعلم. بحتاج لونين من الابيض وبحتاج كمان رشتين من الدجاج، وهذه اللي اعطاني اياها. يعني هدول ال item ات اللي بعطيني اياهم بيعمل لي الحذاء اللي بعده، يعني بدل ما اقعد اجمع كانه بيعطيني ال item ات وبسهل علي بشكل جدا كبير. والله شكرا. واذا حابين اعطيكم هذه ال data pack تلعبوها وتستمتعوا فيها اشي اكيد، يعني الله يرضى عليكم وصلوا هذا المقطع الى 30000 like بخلال 3 ساعات، وعلى طول الرابط تاع تحميل ال data pack هاي بتلاقوه تحت بال description. تحدي، وان شاء الله تكونوا قد التحدي، وانا عارفكم راح تكونوا متحمسين، فراح توصلوا هذا المقطع 30000 like ب3 ساعات لانكم جدا رهيبين. كيف حالك يا iron golem؟ مشتاق لي؟ انا مشتاق لك كمان. تعال تعال وخلينا نجلد اهل اهل اهله عشان يعطيني iron 5 حبات ان شاء الله. كم حبه؟ 3 حبات، الله لا يوفقك. طب خلينا نجيب لون ابيض. انا هلا بحتاج حبتين من اللون الابيض اذا ما خاب ظني. لا light gray، لا يا حبيبي. طيب اللي بعرفه انا كمان هدول بيعطوني احيانا bone meal، فاذا بيعطوني bone meal بقدر اجيب اللون الابيض. يا سمك يا معفن اعطيني bone meal، bone meal يا معفن انت وياها. والله لا bone meal ولا مش bone meal. عندي الحل ولكن احتمال يكون مكلف علي، ولكن للاسف ما عندي خيار. بيت ببابين، لا هذا تاع الفرن. خليني اعمل الحركة اللي قلت لكم عنها، اعمل slab ات وبعدين اجيب هذه الاله واحطها هون. هلا المعروف يعني ال bone meal بيعطيني لون ابيض، ولكن زي ما انتم شايفين الدنيا نهار، فيعني ما راح الاقي skeleton. فعشان هيك الحل الافضل اني اجيب ال bone meal عن طريق هذه الاله. يا رب يا كريم بحتاج 2 لون ابيض، فيعني حبتين من ال bone meal بتكون كفاية. جميل جدا. وهلا بحتاج دجاج، يا رب يكون في دجاج قريب بالمنطقة هاي. تعال يا حلو تعال خذ. لا بدكم تعطوني ريش، بدكم تعطوني، والله اعطوني حبتين. جميل جدا عشان اقدر اعمل هلا الحذاء اللي بعده. اعطيني هذا الحذاء. شفت ايش بيعمل؟ اوه بطيرني. متت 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 متت. اوه ما بتدمج. جميل، بقدر اطير بمنطقة عالية واستكشف المكان كامل وبعدين ما باخذ full damage. جميل جدا جدا جدا. طب خلينا اشوف هلا الحذاء اللي بعده. الحذاء اللي بعده بيتطلب حبتين coal وبيتطلب كمان furnace. جميل جدا. هذا الكهف جميل. لا والله ما هو جميل، في creeper. خليني اعمل واحد pickaxe، بدي اجمع لي من هول cobblestone. ايش رايك انام عشان يجي الصباح والوحوش ما تغلبني؟ اتوقع هذا الحل مناسب. وهذا ارميه ما بحتاجه، وهذا ما بحتاجه. واعطيني stick عشان اعمل لي ادوات حجريه، لانه ما عندي ولا اي اداه. هلا بقدر اجيب لي كمية خشب كبيرة وتكون معي لنهاية الحلقة. اعطيني واحد هو عشان اجمع لي هلا طعام، واعطيني كل الهلبيل اللي عندكم كله بدي اسوي فيه اليوم طعام. اعطيني خبز وزيادة بالخبز، عندي stack و45 حبه، وبدي فحم. الله يرضى عليكم فحم فيه يا skeleton يا جميل، عندكم فحم؟ الله يرضى عليكم بدي فحم. ما بيضربوني؟ What the heck؟ كيف هيك يا جماعة؟ بضرب فيه ما بيضربني. لا هي ضربني هاد، والله توقعت انه من القدرات ما بيضربوني، ولكن هي بيضربوني عادي. حبيبي ال skeleton جبان يخاف مني. والله يا جماعة غريب، المكان خالي من الفحم، بدي اشوف لي مكان تاني اجيب منه فحم. حلو، في عندنا هون ravine، وافضل طريقه اني انزل عند ال ravine بشكل جدا سريع. نضغط زي هيك ال shift وننط عشان ما نتدمج. يا سلام، اعطيني حبه حبتين وهلا بقدر اعمل حذاء جديد. كاتب لي smelt ore when you shift، يعني هلا لما اضغط shift ال ore ات تنطبخ. يعني في عندي هون iron، خليني اكسر ال iron ولا اضغط shift. لا ما صار اشي. اتوقع يا جماعة لما يكون ال ore بايدي بينطبخ. والله اذا الحركة هاي زبطت تطلع خرافية. طب ارميه واضغط shift. اها لازم ارميهم وبعدين ينطبخوا. جميل جدا والله. ممكن تعطينا كهف جميل عشان اجمع كمية iron، وشكرا لكم كثير والله شكرا. طيب ال iron ليه هيك حبه حبه؟ لا تقول لي الكهوف الجديدة معفنه زي هيك. انا شو ارتفاعي؟ ارتفاع 19، يعني في احتمال الاقي لي diamond. وكمان هدول ال copper ات اطبخهم مع اني ما بحتاجهم. هلا اعطيني وحش split، بدي احاول اجيب لي في ال armor وانا بكسر اضل ضاغط shift على طول ال item ان شاء الله بيجيني. هلا اعطيني واحد سروال. ايش بدك من حياتي انت؟ موت يا معفن. ها gunpowder جيب. اعطيني حذاء واعطيني helmet full armor iron بشكل جدا سريع. ما بحتاج اسوي لي فرن والفرن يطبخ له ال ore ات، لا ال ore ات تنطبخ على طول. خليني اشوف الحذاء الرابع، هادي بخليه لما اضغط shift يكسر block ات. بحتاج pickaxe ين iron وبحتاج حبتين iron مش مطبوخات. اعطينا iron، iron زيادة وزيادة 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 من هون لبكرة. 11 حبه، 12، لا بحتاجهم مش مطبوخات. الحمد لله في زيادة في زيادة. اعطيني حبتين مش مطبوخات والباقي مطبوخ. معي 14 حبه. في شغله نسيتها يا جماعة، في اشي اسمه swap اللي بخليني انتقل من ميزة لميزه، ولكن بحتاج جلد. الله لا يوفقكم، ما عندي جلد. انا بحتاج حذاء iron وبحتاج كمان حبتين من ال iron، خليهم هون. واعطيني واحد bucket، اطبخ ال gold. ايوه بهذا الشكل جميل جدا. وفي كمان عندي spawner، يعني في احتمال الاقي لي ايش؟ Diamond. What the heck is this؟ ايش هذا ال golden apple يا ابو الحظ المعفن الحلو، قصدي المجنن. شكرا جزيلا لكم. لو انهم اعطوني هدول جلد اوه كان وضعي ممتاز جدا جدا جدا. يا اهلين بالحصن الجميلين، كيف حالكم؟ بحتاج حبتين من الجلد، شكرا جزيلا. هلا بقدر اعمل ال swap. هذا ال swap ميزتها جدا رهيبة. شوفوا يا جماعة، بقدر اعمل click يمين برجع لل healing، واضغط click يمين برجع لتحت ال lunge اللي بطيرني لفوق، رجعني على ال lunge. الحمد لله منيح ما متت. وانت موت يا معفن. بيتطلب مني حبتين iron هون، وهذا كمان ال item، وفي عندي pickaxe ين من ال iron بيعطيني تاعة ال mining. يعني هلا بقدر اضغط shift يقعد يكسر لي ويحفر لي. طب قبل ما انزل لتحت بدي اشوف الميزة الخامسة ايش بتتطلب. حبيبي بده iron وبده diamond، بده كتير شغلات. يا رب الاقي diamond بشكل جدا سريع. والله diamond، والله diamond، جيب diamond جيب، الله يرضى عليكم، شكرا جزيلا والله. وانا كل فكرة اعطوني diamond كتير، معطيني حبتين فقط. ودينا مكان فيه diamond، لا في لافا. ها كهف جديد، diamond يا diamond، اين انت يا diamond؟ والله بحبك يا diamond، وينك يا diamond؟ تعال gold تعال. والله الكهف الجديد هاد ملان gold، gold كميات كبيرة. اهلين يا diamond، كيف حالك؟ ممكن تجيني؟ يا رب تزبط الحركة. Creeper انقلع، روح من هون من وجهي، ما بدي اشوفك. يا رب تزبط. ايوه زبطت، حبه واحدة يا جماعة. ليك اوه ال diamond بكون على السطح مش على الارض، وانا بطلع على الارض. هذه اخر حبه، واعطينا سيف diamond، سيفين، وبحتاج كمان iron. ممكن نحول الميزة لل auto، يا سلام. وبعدين نعمل لنا كمان سيف diamond وسيف diamond ثاني، اثنين، ممتاز كتير. وهلا بقدر اعمل الميزة الخامسة. اللي فهمته انه لما اضغط shift يا جماعة بيذبح كل الوحوش اللي حوالي. اه والله شوفوا، شفتوا الزومبي كيف مات على طول؟ ودك شوفوا، شوفوا هدول بعد، شوفوا ركزوا معاي، شايفين هدول ال creeper ين وهدول الزومبيين او ثلاثة زومبي، ضغطة shift واحدة تذبحهم من بعيد. والله جميل جدا. Enderman خد، يا رب يعطيني عين. وهذا اعطاني gunpowder، وهذا اعطاني اسهم. والله جيب جيب، كانه mob trap، والله كانه mob trap. بضلهم يرجعوا يرسبنوا عشان المنطقة هاي مظلمة، وبضل نعمل زي هيك، كل ما يرسبنوا يموتوا، كل ما يرسبنوا يموتوا. كل ال gold جمعته 11 حبة فقط. تعالوا نشوف ايش الميزة اللي بعدها. TNT، بحتاج gunpowder، عندي حبتين، بحتاج كمان حبتين. فنعمل هلا الميزة تاعت ال attack. المفروض يعني يكون في gunpowder، في عيون. وهذا اعطاني حبتين، شكرا والله شكرا. والله الميزة هاي رهيبة. شوف ال gunpowder بكل مكان وانت موت هيك، متخيلين بدون ما المسهم يموتوا؟ والله الاشي هذا جدا رهيب. اعطينا ال TNT هادي ويا رب تكون ميزتها جميلة. نضغط shift يفجر، ولكن الموارد ما بتتكسر. كان في redstone وكان في gold، ولكن لما ضغطت ال shift يا جماعة ما بيعطينا البلوكات، واعطانا كمان حبه من هاي. يعني بقدر هلا اروح اشوف الميزة اللي بعدها، ولكن قبل ما اشوف الميزة اللي بعدها خليني اكسر واحفر اجيب ال gold هاد، لانه ال gold هاد بحتاجه. ميزة رقم 7 time stop، بحكي لي بوقف الزمن. بحتاج ساعتين وبحتاج حبتين gold، واتوقع الساعات بحتاج gold و redstone اذا ما خاب ظني، وانا في عندي هون مجموعة جميلة من ال redstone. يعني هلا اعمل لك ال mining هاي وجيب لك ال redstone هاد 13 حبه، جميل جدا يا سلام. وهلا بقدر اجيب ال time تاعت الزمن، يعني لما اضغط shift الوقت المفروض يوقف يا حبيبي. ها لا تقول لي لازم اضل ضاغط، الوحوش كلها بتوقف مكانها. يعني هذا الاشي بنطبق على التنين. والله يا زبطت على التنين بتطلع رهيبة جدا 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 جدا. مرحبا وحوش، كيف حالكم؟ creeper تعال عندي، تعال بدك تنفجر. اوب بنفجر حتى والزمن موقف. اشوف زربت عليه؟ لا. طب هيك، اها اذا عمل شعلة الانفجار تاعته هاي على طول بنفجر. اعطيني تاعت ال healing حبيبي. وال skeleton والله ما في خوف منه ابدا. الحذاء اللي بعده يا جماعة الخير بيحتاج حبتين gold وبلوكين من ال iron، والله كتير. بما انه معي يعني diamond خليني اعمل لي pickaxe، يا رب ما اندم. iron يا iron تعال لي مطبوخ الله يرضى عليك. هال diamond، او والله diamond، كم حبة؟ حبتين. بقدر اعمل لي سيف diamond هلا، جميل جدا. يا رب انها تزبط. بجيب ال obsidian، والله بجيب ال obsidian، جميل جدا والله. اوه diamond، اعطيني ال gold هاد. يمكن اغلبكم من بداية الحلقة مركز ان انا مهتم كتير بال gold. ليش؟ لانه يا جماعة ال gold رح نعمل هلا في ميزة جدا رهيبة وراح تفاجئكم بشكل كبير. الحمد لله رب العالمين. اضطريت يا جماعة اطلع لفوق عشان اجمع لي iron. مرة عن iron مش شايفه، والله اني احول، انا احول مش احول. هلا اللي بدي اياه يا حبيبي الحذاء الجديد. وين الحذاء الجديد؟ بيتطلب بلوكين iron عشان اقدر اجيبه، واعطيني اياه يا حبيبي. اذا انتم قارئين كتير منيح بحكي لي hold gold بايدك واضغط shift، راح يصير اني اتقايد مع حق. خذ لك، اعطاني جلد واعطاني كمان obsidian. الان زدت لتحت عشان اجمع ال obsidian. طيب ممكن عيون؟ والله اعطاني عيون. بوم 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 بوم. خلص ال gold، جابوا لي 7 عيون وكل ال gold خلص من عندي. قدام عيونك يا احول gold. والله ال inventory لما افضيها مستفزة يا جماعة. اعطيني هلا واحد bow، وبهيك بكون عندي bow مع الاسهم الكتير اللي عندي. اعطونا عيون الله يرضى عليكم، عيون عيون. ايوه ما اتقل دمهم يا جماعة، والله قليل بيعطوني قاعدين. قبل ما اروح على ال Nether لازم نشوف الحذاء اللي بعده رقم 9، dragon snake. يا حبيب قلبي هذا اللي بدي اياه من زمان انا، هذا اللي بنتظره. بدي بلوكين من ال Nether وبدهم كمان 2 Eye of Ender، ولكن هلا بدي اعمله اني اجيب لي سيف diamond. بما انه عندي يعني pickaxe diamond لازم يكون في عندي سيف diamond. وهلا يا جماعة ال Nether بنتظرني عشان يجيب لنا blaze. والله يا جماعة الحظ عندي انا مقلوب الفترة هاي، لما اكون بدي القلعة بوديني على ال biome الازرق مع اني ما بدي اياه. ايش هالحكي هذا؟ والله حكي مش حلو. اعطيني بلوكات من هدول لان بحتاجهم. يا مرحبا يا اهلين وسهلين. للك ليه غلب حالي انا؟ موتي. وبدي اجيب هاتي واعمل تحت ال attack. المفروض هدول يموتوا يعطوني gold. كم حبة gold؟ 6 حبات ان شاء الله يكونوا كفاية. اعطوني 11 حبة، مهضوم شوي. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. ممكن تموتوا كلكم ولا لكم؟ اول اشي ودوني عندكم، بدي اجي عندكم هون وعلى طول احول تحت ال attack. موتوا كلكم، كلكم بتموتوا عشان اجيب من عندكم ال gold. عندهم هدول gold كتير يا جماعة. جيب بلوكات gold، جيب وحلل هدول يا حبيبي. وهلا يا جماعة بقدر اتقايد مع حالي بشكل جدا كبير. يا ساتر يا ستار. ولكم عم بتشوفوا عندي 16 عين، 16 ثانية و16 ثالثة و16 رابعة. عندي عيون كتير من هون لبكرة. مرحبا كيف حالك يا قلعة يا جميلة؟ يا رب ما اتدمش، يا رب ما اتدمش، يا رب ما اتدمش. هدي يا صهيب وروق المانجا تحت ال attack. يموتوا من بعيد وبعدين اروح اخذ منهم ال blaze. والله الحركة اذا زبطت تطلع فنانة رهيبة جدا. كأنهم ما نزلوا blaze، ولكن ما عندي اي مشكلة. ليه؟ لانه في هون spawner وفي كمان spawner هون قدام، 2 2. بدي احط تحت الزمن عشان اول ما يرسب ال blaze اوقف الزمن واذبحه بكل اريحية. ها شوفوا يا جماعة، خذ خذ، ولك واقف قدامك ما بدك تذبحني يا noob. اعطاني blaze rod، شكرا لك. والمفروض هاد كمان يعطينا. طيب بالحبه هاي بقدر اعمل Eye of Ender وانزل ال crafting table عشان نجيب ال dragon. بحكي لي اضغط shift مع right click عشان تطير. نعمل حركة، هلا بقدر اطير. خد خد، ايوه اعطاني حبه، وانت كمان موت كمان حبه يا حبيبي. صهيب الطائر اليوم المفروض تزبطوه. حموت عن جد انا شكلي، موت قبل ما اموت انا. معي 6 Eye of Ender وشكلي راح اموت انا. اوه بضلني اطير وانا بغير بالمهام، جميل جدا. يعني بقدر اعمل control time، اوقف الزمن واضغط shift وانا طاير، بقدر اني اذبحهم. حتى ال wither skeleton ما بيهاجمني يا جماعة. في اشي غريب باول ميزة عملناها عندي انا تحت ال fire resistant، هيك انا ما بنحرق. معي 14 Eye of Ender. تعال انت على الماشي، وهيك صار في عندي 16 Eye of Ender، وبقدر اروح ادور على التنين واذبحه بالميزه اللي عندي وانا بطير. تنين يا تنين، انني قادم الك يا تنين. سلام عليكم، التنين وينه؟ بهذا الاتجاه. والعين مبروكه عليكم، ما بدي اياها. راح اضل طاير بهذا الاتجاه، والميزة هاي نخليها مثلا على ال healing، اضل اهيل وانا ماشي بالطريق. العين يا جماعة نزلت، لا عيوني رجعوها، الله يرضى عليكم. والله والله بالغلط، بالغلط رميت. حفر مكان، يا رب عيوني ترجع، والله بالغلط رميتها. ما نمت بانه ضايل عندي 12 عين. بيضربوا فيي ولا لا؟ silverfish هات. سبحانك يا ربي يا جماعة، جيت من هون على يسار على طول بوابة. يا رب في عين، في عينتين الحمد لله. وتنين جيتك حبيبي وانا طاير. شوفوا ميزة من تحت ال dragon كمان اكتشفتها، لما اضغط shift وانا طاير شوف ايش بصير. 1 2 3 boom، كل كريستال حوالي بتفجروا. يعني هلا التنين لحاله بقدر اعمل له كمان حركة boom 1 2 3 boom، ما يموت، ما يموت من ال attack، ولكن ال enderman تحت كلهم بيموتوا، اول ما يرسبنوا بيموتوا على طول. طب اذا عملت control time بوقف التنين، والله والله يا جماعة بتزبط على التنين. يعني بقدر اجلده وانا طاير، خليك هيك، بقدر اضربه، والله بقدر اضربه كانه ما بتدمج. بضربه على راسه يا جماعة وانا موقف الزمن وانا طاير، ولكن ما بياخد damage. يعني لازم اوه بتزبط والله. لما aim ال shift ال heal تاعه بروح. قلوب راحت. ثواني، تعال تعال يا حبيبي golden apple مطور اجيب لك هلا تنزل. بضلني اضربه فجأة بلاقيه بموت. المفروض يعني قد ايه ضل من heal ه؟ ضايل قليل والله، ضايل قليل. تنين يا تنين، ضربة ضربتين ثلاثة ومات التنين، والله مات. والله الحركة رهيبة جدا جدا جدا. ولهون يا جماعة وصلنا الى نهاية الحلقة. لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة، وتكتبوا لي تحت بالتعليقات شو افضل حذاء كان موجود بحلقة اليوم. وانا بحكي لكم بشوفكم بالحلقات الجاي بامان الله.